السلام عليكم. دونك هاد الفيديو ان شاء الله كيف وعدتكم غنديرو فيها ان كونترول ديال لا ميكانيك كونتيك نوتي على 10.5 على لي بوستولات ديال لا ميكانيك كونتيك. هذا واحد ليكزارسيس اللي زوين بزاف وكيهضر على واحد لو فينومين اللي باقي الى حد الان كيعجز كاع الناس حتى واحد ما لاقي له تفسير، اللي هو لانتريكاسيون كونتيك ولا كنسميوه بالونجلي الكوانتم انتانجلمنت. هذا ولا كيتسمى بالعربيه التشابك الكمي. انا نهضر عليه بالزربه باش هكا تكون شويه ديال البنه في ليكزارسيس ديالنا، ما نكونوش كنهضروا على داكشي في الخوا الخاوي. متفقين؟ هذا راه كونترول ديال اون فاكولتي اللي فيه 8 ديال لي كيستيون وساهل وعليه 10 نقاط ونص، يعني ما خصناش نضيعوه، وفيه كاع لي بوستولا ديال لا ميكانيك كونتيك. وكنهضروا على كونسيبت جديد اللي هو لو برودوي تونسوريال اللي غادي نشرح هاد لا فيديو ان شاء الله. ولا هاد الكونترول غادي يكون مقسم سولون 3 ولا 4 بارتي، كل بارتي فيها 10 مينوت. متفقين؟ دونك الا قلت لكم بلي اسرع حاجه كتسافر في الكون كامل هي لا لوميير اللي كتسافر تقريبا 300 ميل كيلومتر بار سكوند. الا قلت لكم بلي الضوء اللي كيجي من الشمس حتى الكره الارضيه كيضرب 8 ديال الدقائق، يعني الا هزيتي التليفون ديالك وتحطيتيه في الشمس، هذه الا بقيتي حي بطبيعه الحال وصونيتي عليا، خاصني نتسنى 8 دقائق عاد يصوني التليفون ديالي، بويسكو لي زوند راديو سو سون دي زوند الكترومagnétique، يعني راه الضوء غير ماشي في لاكام اللي كنشوفوه فيها. متفقين؟ دونك اي حاجه تخيلوا لي الضوء هو اسرع حاجه في الكون واخا هكا كيضرب بوقت. دابا تخيل معايا خديتي جوج ديال لي زيليكترون خارجوا من لو ميم اتوم، عندهم واحد الكاركتيرستيك انترانسيك ديالهم كتسمى لو سبين. سبين شنو هو؟ هو ان كل الكترون كيدور على راسو، هو راه ما كيدورش على راسو افيكتيفمون، ولكن غير دوك لي زوبسيرفاسيون اكسبيريمونطال كيجيب لك الله بحال راه كيدور على راسو بحال شي طرومبيه بحال شي توبي. دونك الا حطيتي ان الكترون في الشمس وحطيتي ان الكترون في الارض ياك، وعبرتي واحد، يعني درتي لا ميزور على واحد، وحنا عارفين في لا ميكانيك كونتيك بلي لا ميزور كتحكم في الريزولتا دو ميزور. دونك الا عبرتي الاولاني اوتوماتيكمون انستونتانيمون الثاني كيتبدل، وهادشي غنبينوه في ليكزارسيس ديالنا. يعني راه ماشي هادشي اللي كتشوفوه نتوما وثائقي ولا شي لعبه، لا، هذا كونترول، هذا هو البنه ديال لا فيزيك كونتيك اللي نورمالمون كنكونوا محرومين منه وما كيوصلوهاش لنا الاغلبيه ديال لي بروف، ولا سامحهم الله انهم في الاعتقاد ديالهم انها كتوصل وهي ما كتوصلش، راه كيوريونا غير نخرجوا التمارين. متفقين؟ دونك هاد الكونترول ان شاء الله غادي نحاولوا نعالجوا فيه هاد لو بروبليم هذا ونبينوا ماتيماتيكمون باللي وحده الا عبرتيها اوتوماتيكمون انستونتانيمون كتبدل الاخرى، وكنكونوا عارفين الريزولتا دو ميزور ديالها افيك سيرتيتود ماشي افيك بروبابيليتي. متفقين؟ يعني ولا بروبابيليتي كتساوي واحد اللي هي 100%. متفقين؟ مزيان. دونك هذا هو الكونترول ديالنا. باش نحطكم شويه في الصوره، غناخدو جوج ديال لي بارتيكول بحال اللي خدينا جوج ديال لي زيليكترون، وغادي نحاولوا ناسوسيو ليهم ان سول اسباس فيكتوريال اللي غيكون هو ليسباس ديال لا بروميير بارتيكول مع ليسباس ديال لا دوزيام بارتيكول. شنو هو لوتي ماتيماتيك اللي يخلينا نجمعوهم بجوج؟ ساهل، هو اللي كنسميوه برودوي تونسوريال. يعني ما تحمقوش راسكم مع لي نوطاسيون دو كور وداك العجب كامل، راه كلشي ساهل. هادشي فهادشي كامل غيعتمد على جوج علاقات ديال البرودوي تونسوريال، وما تبقى دي بوستولا اللي كنعرفوهم في لا ميكانيك كونتيك. بيان. دونك نتوكلوا على بركه الله ونقراو لي زانونسي ديالنا. دونك قالك اون كونسيدير ان سيستيم فيزيك دو دو بارتيكول واحد وجوج عندهم la même masse n'interagissant pas entre elles, placées toutes les deux dans un puits de potentiel infini de largeur A. On désigne par H1 يعني la Hamiltonien ديال الأولى، و H2 هو la Hamiltonien ديال الثانية، وكل بارتيكول عندها un état propre في N الأولى وفي كولون للثانية. Les états propres correspondant يعني les valeurs propres ولا l'énergie عندها En بالنسبة للأولى وعندها E كولون بالنسبة للثانية، يعني اللي عندها هادي عندها هادي، واللي عندها في كولون عندها E كولون. Donc l'espace global هو l'espace produit tensoriel. Donc غادي نمشيو نشوفو دو كيف قلت دو ريلاسيون ونرجعو لي كيسيون ديالنا. بيان. لا بروميير سميتها اون ديفينيسيون، علاش؟ حيت فريمون سي اون ديفينيسيون. الا خدينا ان اوبيراتور، ملي كنقولوا اوبيراتور فيزيكمون يعني في الواقع هو واحد لاباغي دو ميزور، هذيك اللي كتعبر بها انت كتمشي تعبر كتابليكيها على لو سيستيم، راه هو هذا لوبيراتور ان. دونك سي اون ماتريس كيف قلنا حنا في الرياضيات، ماتريس في الواقع اباغي دو ميزور. دونك هاد لاباغي دو ميزور ملي كتعبرها على ليطا في ان كتخرج لك واحد القيمه اللي هي لا فالور بروبر بوتيت ان. وشنو قلنا في البوستولا؟ قلنا باللي لي ريزولتا دو ميزور هما وحدين من لي فالور بروبر ديال لوبيراتور اللي كتابليكي به. مزيان.
Donc n agissant sur phi n qui a la valeur propre petit n, ou p agissant sur phi p qui a la valeur propre petit p. مزيان. هنا عندي واحد لو بروبليم وهو il est défini دابا ان état produit tensoriel، يعني هذا هو في ان تونسوريال في بي. ما كيتبدلوش بزاف د الحوايج، هاد لا بروبريتي راه نستعمل في ليكزارسيس كامل كله غنستعمل فيه غير هاد العلاقه هادي. بمعنى الا شديت هاد ان الاولاني وابليكيتو على لو برودوي تونسوريال على هذا، ما غيقيسش ليا في بي، غيقيس ليا في ان. بمعنى ان عنده علاقه بفي ان فقط، دونك الا عبرت به في ان غيعطينا لا فالور بروبر بيتيت ان. ها هي هاد ليكواسيون او فالور بروبر ان غران ان الا ابليكيتو على في ان بي كيعطيني لا فالور بروبر بيتيت ان في ان بي. هادي عقلوا عليها مزيان، ما تحيدش من بالكم. علاش؟ حيت هاد ان غيلعب الدور ديالو هو اش 1 في ليكزارسيس، وهاد بي غيلعب الدور ديال اش 2 في ليكزارسيس. دونك ملي غادي نمشي نعبر مثلا لو سيستيم ب اش 1 شنو غادي يخرج ليا؟ لا فالور بروبر كوريسبوندونت ليتا في ان 1. متفقين؟ مزيان. دونك نرجعوا لينونسي ديالنا ونشوفوا. قال لك اسيدي quels sont les états propres et les valeurs propres de l'opérateur h qui est égal à h1 plus h2. هو l'hamiltonien du système total وعطيني le degré de dégénérescence ديال les deux niveaux d'énergie les plus basses. هذه راه سهله، احنا نشوفوا كيفاش نصوبوها. دونك d'une manière générale l'équation valeur propre كلنا كنعرفوها. هذه equation valeur propre هي h phi كتساوي e phi، درتوها في لاتوميستيك h psi كتساوي e psi ياك. دونك في هذا لو كا إلا خديت H1 و ابليكيتو على في N غيعطيني لا فالور بروبر EN في N كيف قالوا لنا في لي دوني، و H2 لا ابليكيتها على في كولون غتعطيني لا فالور بروبر E كولون سويفون لو فيكتور في كولون اللي هو لو فيكتور ديتا. دابا إلا ديفينيت H اللي هو H1 بلس H2 غنديرو كيف ما كنا كنديرو في الميكانيك د سوليد. اش كنديرو في الميكانيك د سوليد؟ إلا خديتي ان سوليد وبغيتي تحسب الانرجي سيناتيك ديالو كتكون عنده وحده، ولكن الا كان لو سيستيم تيتكون من جوج ديال لي سوليد كتمشي تحسب الانرجي سينيتيك ديال الاول ود الثاني وكتجمعها. ايوا هنايا لي فالور بروبر غيكونوا هما لا سوم ديال لي دو فالور بروبر. متفقين؟ دونك هاد لاميلتونيان هو لا سوم ديال لي زاميلتونيان، حتى الانرجي غتكون هي لا سوم ديال لي زانرجي. دونك انا الا جمعت هذا مع هذا كنلقى واحد لو فاكتور كومون اللي هو هاد لا كونستانت هادي بوحديتها، وغادي نجمعها مع من؟ غادي نجمعها مع ان كاري بلس في او كاري. مزيان. Bien, donc هذا هما les valeurs propres pardon. متفقين؟ donc les états propres اللي هما les vecteurs propres هما في ان كيو. راه قالوها لنا ديجا في لي دوني في لي انونسي ديال باردون في لانونسي ديال ليكزارسيس. قال لك اودي بلي في ان كيو هما لي فيكتور بروبر ديالك، ولكن من الاحسن انك كوم كتصاوب في كونترول خاصك تكتب لهم ليكواسيون او فالور بروبر كلشي، تكون هذه لا فالور بروبر وانا ديتيرمينيتها لكم ها هي، وهذه هي لو فيكتور بروبر وانا ديتيرمينيتو ليكم كيفاش هو. متفقين؟ دابا ندوزو للدوغري دو ديجينيراسيونس. لو دوغري دو ديجينيراسيونس شنو هو؟ بكل بساطه هو ملي كتشوف شي فالور ديال لينيرجي ولا فالور بروبر كتعاود كتقول ديجينيري، ما كتعاودش كتكون اونيك كتكون نون ديجينيري. الوغ الا خدينا لي دو نيفو لي بلو باس ما غناخذوش ان كتساوي 0 كولون كتساوي 0. علاش؟ حيت ما عندها حتى شي معنى انا عوضت هنا بزيرو وهنا بزيرو تخرج لي لينيرجي 0. انرجي 0 يعني راه لا بارتيكول ما كايناش. متفقين؟ دونك نحيدو هاد الفكره من راسنا. دونك غادي ناخذو واحد واحد ومن بعد واحد جوج ومن بعد جوج واحد ومن بعد جوج جوج. دونك الا خديت مثلا غير واحد جوج غيكونوا عندي 4 ديال الاختيارات، واحد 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 جوج واحد جوج. هما قالوا لنا لي بلو باس يعني غادي ناخذو واحد واحد وجوج واحد، ولكن كاين واحد لا غومارك. شنو هي؟ هو ان او واحد واحد يعني عوضت هنا بواحد وهنا بواحد تعطيني واحد زائد واحد هي جوج، تمشي جوج مع هاد جوج اللي تحت تعطيك هاد لا فالور. ولكن في الثانيه الا خديت هنا جوج او كاري شحال هي 4 زائد واحد شحال هي 5. دونك 5 على جوج ها هي مضروبه في هذه. والا خديت عاوتاني هذه هي واحد وهذه هي جوج غتعطيني لا ميم. دونك شنو كنلاحظ بلي هذه سي اون اونيك فالور اللي هي فالور بروبر دونك نون ديجينيري. ولكن الا خديت هذه اش كنلقاها دو فوا ديجينيري. وهادشي اللي قلت هنا on remarque que pour n est égal à 1 que l'on est égal à 1 on trouve une seule valeur propre, donc cette valeur est non dégénérée. alors que pour n تساوي جوج q كتساوي واحد ولا n كتساوي واحد q لون كتساوي جوج on trouve les deux valeurs qui sont identiques. donc هذه deux fois dégénérée وهذا uniquement هو le degré de dégénérescence ديالنا.
متفقين؟ دونك نتلاقاكم في لا دوزيام بارتي ان شاء الله باش نجاوبوا فيها على لا دوزيام كيسيون. حاولت نفرق باش هكا لي فيديو تصوتيهم وتسيبليو داكشي اللي ما فاهم.